These niggas get. Hey السلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. عارف راسي غبرت، ولكن راه لي ظروف. المهم كانت القضية شوية مرونة وكذا، شي اسباب تيخليونا نغبروا، واللي منهم نيت بعض الاسباب اللي هو عرفتي ما كيكونوش عندي افكار، شي حاجة نقدر نديرها هكا اليوتيوب ونبوستيها. خاصني نلقى شي حاجه، زعما شي افكار ولا شي حاجه، ولكن ماشي مشكل. اليوم قررت زعما باش نبقى نبدلو هاد الافكار وكذا ونديرو recyclage للدماغ. اليوم ان شاء الله غتخذت واحد القرار اللي هو غادي نمشيو نترينيو الجيم، نتريني الجيم اليوم لاول مره. ما كاين غير الحده، شو كتشوف، كاين غير الحده. المهم ما عليناش، اليوم غادي نمشي نتريني. déjà داير مع شي اصدقاء باش غنمشيو لواحد ال salle، حيت déjà صديقات، حيت déjà هما كيترينيو تماك. المهم قلت مزيان، bon غادي نلقى بعدا شي واحد اللي غيشد معايا النبرة. كتعرفوا اول نهار غادي كيفاش غادي يدوز، ولكن انا اليوم عطيكم بعض الطرق اللي غادي تتبعوهم، ما غاديش يبقى يداشركم النهار الاول في الجيم، مع تدخلوا تردوا كلشي عشرانكم. المهم ما عليناش، دابا غادي نمشيو، خليني نشوفكم تماك. يلا let's do it. كانت البداية التسخينات، ومن موراها عرفت باللي انني غادي نخدم اليوم عضلة الظهر. ما سخنا قالوا لي غادي ندير هاد الحركه. Is it all in my head? I don't wanna. بعد ما درنا اربعة السيريات في هذه، وقيلا اربعة السيريات يعني 12، وكتقطع وكتعاود 12 وكتعاود 12. هادشي اللي سمعنا درناه. المهم سيدي، بعد ما عرفت بانني غادي نخدم دابا الظهر، دابا كنقلب على الماشينات ديال الظهر. فين ما بان لي شي symbole في شي machine فيها الظهر كنخدم الظهر. هو هادشي اللي غادي يكون اليوم، غدا اليوم حصة ديال الظهر. واش بالكم راه وليت واعر مع بسم الله، عرفت الظهر، عرفت biceps، triceps، وزيد وزيد. غادي نمشي اليوم، ما كاين حصة ديال الظهر، ما كاين لا full body لا والو. full body راه سمعتها حتى هي. لا ما عرفتش كيف تمشي، غنخدمو دار. المهم انا نخدمو دار. كنخدمها صحيحه فيها 55، نديرو شي 20 كيلو. 10 غير 10 بركة عليك، ما تكثرش، ما ديرش فيها راسك. احسن حاجة تقدر ديرها فاش تجي هي تستعين بشي خبراء في الراس، راه ما دير حتى وزن. بحال دابا انا القدرات ديالي اكثر من 10 كيلو، ودابا من راسي درت 10 كيلو، ودابا غنسوي شي 25، كاينه 25، غنديرها 25. 25 كيلو، واخا تدخل اول مرة ما تخافش، ما تخافش، غير حتى اليوم هذا. 5 minutes later. من 10 25 ل 100، من 100 الله يهديكم. دابا هادي كنا حايرين فيها من الصباح، ما عرفناش كيفاش نخدموها. هادشي فيه ديك تاع قلت لكم خبراء. بالنسبة حتى الا جيتي المهم ما لقيتيش اللي عطاك شي حاجة ولا دير شي programme، بسم الله la salle كتعطيك هادشي كله امام الاعين ديالك. المهم راه كاين الدار، كاين داكشي كله، كاين هادشي بان لي ما بلانش. ال coach كان كيعطيني احسن من هادشي هذا. انا الصباح راه ترينيت مزيان. المهم سيدي، بعد ما خدمنا واحد عرام ديال ما عرفتش شنو داكشي كيسميوه، المهم عرام ديال الخدمة. غادي دابا باش نعطيكم الموعظة، اش خصكم ديروا اش خصكم ما ديروش. اللي خصكم ديروا ها هو تلبدوها. الا جيتي لهنا ما خصكش تعرى، باش تكون لبس شي تيشيرت ولا غيستر مستر الله، راه غادي يبداو غير هو عليك. المهم ما عليناش، هذه الموعظة الاولى. نعطيكم الموعظة الثانية. الموعظة الثانية هي ما تثقلش. يدير 10 كيلو، يديرها في الماء 10 كيلو برا خاويه، ما سوقكش. المهم هو انك تولف la machine. عرفتي، انا كنخدم بواحد la machine، يديك يديك خدمة نقيه. المهم واحد الحاجة هي يكون معك زعما شي صديق باش تعرف ال mode، فهمت؟ باش راك عارف اول حصة من دون كتعرف شي بنادم هنايا كذا، كاين شي واحد. المهم انك انت وياه تشيلي وصافي. المهم خدمت شويه، واخا نص ضحك ونص خدمه. كاينه شي خدمة صراحه. دابا غير كتشوف اش غادي يوقع، واش غادي يصرا في كل ماتش. عقبال الحصة الجايه، راه تكثرت. نوريكم الصدر، تنوريكم الصدر، انا الصدر. دابا نمشيو لشي وحده اخرى و let's go. بسم الله. الخدمة كيفاش كتكون؟ الخدمة كالتالي: هاد اليد هادي هكا، وهاد اليد هادي هكا، جاية مستقيم. ياك هادشي اللي كناقش، هادشي اللي كاين. اللي كنتش ديما مستقيم. هادشي كنت باغي يفرحنا مع بسم الله داير 50، ماشي مشكل. انت 50 هاد اللي هو بحال 50 دابا، 50 كيلو. بسم الله، الله اكبر، الله اكبر. تكبير تكبير، بحال كنتحاربوا ولا شي. شحال ندير؟ كنسمع فيها 15. 16. انا حسيت 50 كيلو تيس، حيت انا نولي فيا 53 كيلو. والماء تهلاو في الماء، كنت داير الصباح وتعطينا غير الماء. انت الحصة السبت غادي نجيبو programme، غنجيبو البروتين والكرياتين وشي خمسة د الحبات باش نتقدرو، و maximum ديالنا عندنا شهر حتى 90 يوم خصنا نتقدرو. نسكو الختام، صافي سالينا، عقبال شي نهار اخر. المهم كيفاش داز ال plan؟ داز مزيان صراحه، وكاول نهار bon مزيان. خصنا من اول نهار بواحد معايا شي ناس خلف الكواليس. المهم تريني على راسك، نتلاقاو من هنا من مورا واحد شحال باش نتقطع. انا باش نولي صحيح شحال خصني؟ 6 شهور. يلا نجيب ال bon 6 شهور، صافي نتلاقاو من مورا 6 شهور، صافي نتلاقاو من مورا 6 شهور ان شاء الله. يلا تجي. سالينا الكلام، بيتشدو right، انا وراسي عشرة قدام، ضربانا اللعب بكاسنا اللباس، كنقلب ال rhymes وما باغي سال. كنا في دار ودابا ما يمكنش، كنحط ال plan وما كنكبش، كنحط لي فراسي وما كندمش.